تهديم مساجد وحرق مصاحف وترهيب في رمضان، إلى المستوى الذي خرجونا فيه من الدين وكفرونا لمجرد أننا نصحنا وحاورنا وانتقدنا تجارة القبور وما يقام فيها من طقوس الخرافة والتجهيل والاستعباد. فأمر الولي السفيه الخامنئي أذنابه لتهديم المساجد وحرق المصاحف واعتقال الأبرياء في رمضان في سنة 1443 هجري، في سنة 2022 ميلادي. فتسابقوا لتسجيل السبق وكسب رضا زعيمهم في إيران، وكالعادة كان لأبره السفيه وقطيعه الحصة الكبرى في الهمجية والحرق والتهديم لكسب رضا سيده خامنئي الطاغية. المهندس الصرخي الحسني.